Bienvenue chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer un gâteau très simple et très rapide à préparer. Les ingrédients pour la recette, il me faut 90 g de sucre, 120 g de farine, les œufs, j'ai pris 6, 60 ml d'huile végétale, 60 ml d'eau, zeste d'orange ou de citron, l'équivalent d'une cuillère à café de la levure. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم مش حضروا جاتو سامبل وسهل برشا باش نحضروه وما يطلبش برشا وقت. شنو يلزمنا المكونات باش نحضروا جاتو هذايا؟ يلزمنا كاس ناقص شويه نتاع سكر، عليه كاس نتاع فرينه، 6 كعبات عظم، مقدار 5 ولا 6 مغارف نتاع زيت عادي، وكيف كيف ماء. ويلزمنا بارفان باش نعمل اورانج، وإذا كان عندكم برفعة أخرى تنجموا تستعملوا أي حاجة، ريحة البرتقال ولا أي ريحة تحبوها أنتوما، ومغرفة متاع قهوة لالوفيور متاع الجاتو. تبعوا أنتوا تشوفوا روسيت تحفونا برشا. تو دابور أون فا بارتاجي لو سكر أون دو فير، نقسم السكر متاعي على زوز مراحل، زوز كيسان. فوالا تو دابور On va commencer par le blanc d'œuf. On va commencer par le blanc d'œuf. On va commencer par le mixeur. On va mettre un peu de sel, zeste de sel, et on ajoute le sucre petit à petit. On va mettre le sucre un peu plus tard. On attend 3 minutes et après on va commencer à nouveau. On va laisser la tête pour 3 minutes et on va essayer de mettre le jet. On va essayer de mettre le jet et on va baisser la vitesse. On va baisser la vitesse. نحضروا في الميرانج كما تشوفوا، لازمها تكون بالطريقة هذه. نخلوها على الشيرة ونولي لسي اكوتي و ابخي اون فا بريباري لو جون ديف. ناخد توا الجون ديف الاصفر متاع العظمة متاعي، نحط عليه بشوية السكر كيف كيف نفس الحكاية متاع المرة الأولى. نحط عليه الماء، جاجوت دلو الماء هذاك اللي حضرته، ونبدا نخلط نفس الحكايه. البرتقال كما تشوفوا العظام تاعتنا تركتت كومي فو. ناخذ توا شطر الميغانك هذيك اللي حضرتها، ناخذ شطر la moitié, je mélange tout ça.
نخلط بشويه بشويه بالطريقه هذه. خليكم تشوفوا بالدقيق شويه بشويه باش الجاتو نتاعكم يجي خفيف وما يشكمش رسيم. نحطو الفرينة نتاعي، شكون لا فارين، ونبدا نخلط بشوي بشوي، نبدا نغربل ونخلط بشوي بشوي، بالعقل يعني. نكمل الفرينة نتاعي باش ما نطولش عليكم. خلطوا بالطريقه هذه حتى باش عقلكم تعقلها. تحطوا توا الزيت راجتي في الفيجيتال كيف كيف بشوي بشوي، راه كان تخدموها بالمكسر تهبط لكم الجاتو وما يجيكمش مزيان. شوي بشويه une fois c'est bien mélangé j'ajoute le blanc d'œuf à nouveau. حط الابيض تاع العظم هذاك اللي حكته ميرينغ ونبدا خلطه بشوي بشوي كيف كيف نفس الحكايه. بعد الجاتو هذايا تزينوه كيما تحبوا انتم وكيما تشتهوا انتم. نوريكم الطريقه كيفاش نحضروا الجاتو تو سامبلومون اي افري و بوفي ديكوري كوم فو فولي فوتر جاتو. جي اليمي لو فور ا 180 مانتنون جو بريبار مون جاتو. كيما شفتوا الخليط نتاعكم مزيان للاخر، حضرنا البلاطو ندهنوه بشويه ماء اون فاميتر ان بيتو، ندهن البلاطو تاعنا بشويه ماء باش نحطو بابي كويسون باش كي تحطوه في الفور في ساعة ما يسخنش في ساعة في ساعة وعندو الوقت باش ياخد غدا مسخن. متعبكمش هكا بابي كويسون باش تحطوه. توا نحطو الخليط هذاك، تو البلاطو نتاعنا حضر نحطوه في الفور لمده 20 مينوت. هون الفور تردوا بالكم في الفور نتاعكم كل واحد كيف الفور نتاعو، وبعد ما تحطوه فوق 20 مينوت ابا بخي فو سيرفي فوتر فور. كيما تشوفوا البلاطو نتاعنا حضر نقلبوه توا.
Voilà mes amis, comme vous voyez, moi les gâteaux, j'ai coupé en tranches, j'ai préparé une crème de chocolat et je l'ai laissé comme elle est. C'est qui veut avec le chocolat ou il ajoute du sucre glace, c'est parfait. Là, on va le décorer. J'ai préparé une crème avec jus d'orange. J'ai mis un verre de jus d'orange, j'ai ajouté une cuillère de maïzena et de sucre et j'ai préparé cette crème. كما تشوفوا صحابي وحبيبي الجاتو نتاعنا تنجموا تخلوها كيكة وتزيدوا عليه السكر غلاس راهو تعرفون الاخر خاصه الناس يعملوا الجيم. واذا كان تحبوا تزينوه انا حضرت كريم تاع الشوكولا وحضرت كريم تاع جي دورانج معها مغرفه كيس جي دورانج عليه مغرفه نشا عليه السكر وعملتهم كريمه باش نزين تو سامبلومون الجاتو نتاعي. هي طريقه سهله برشا والناس الكل تنجم تحضرها. ناخذ توا الكريمه نتاعي ونزين الجاتو، مش حاجة كبيرة يعني ما هوش تخو سكري، ما حطيتش فيه حتى شيء في الوسط، خليته كما هو، ونزينه بالنقدرو اللي عنا في الدار، حطو كعبة فستق، زمان دي فيلي. Voilà mes amis, comme vous voyez notre gâteau il est prêt, c'est un gâteau très simple mais il est très très bon. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Malie, merci beaucoup et à bientôt. Qui m'a tchouf ou sahabi ou habibi, le gâteau interna, j'adore le gâteau simple mais m'akkadekom raho bnim l'akhir. Ou bil krima hadiya, bil krima bnche, rakom tnashmo, t'hadro de gâteau t'hafoun yasa. Ou tzaynou le gâteau interna, pou met kalifoumchou bkul bkul. ورسيت هذه تنجموا تخلوها ناتوريال كيما تحبوا انتم الفطور الصباح تحفون الاخر جاتو الشوش الاخر بكل بكل. ان شاء الله عجبتكم الرسيت وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنساوش تمشيو لباج كويزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي زيديه للرسيت نتاعي. تبقاو على خير وان شاء الله تقابلوا في رسيتنا احسن وان شاء الله الجاتو هذه تحضروه في الافراح والمسرات. تبقاو على خير.